سلام البنات، السلام عليكم، صباح الخير، صباحكم برباحكم يا العذرات الفحلات، صباح الخير درباح الزر درباح، سلام غاتيم فوق ان شاء الله بخير. كل عاد والعواد العذرات عتوت ليكم. اليوم حبيت نبارطاجي معكم la vidéo جديدة، la vidéo تاع اليوم يا البنات واش نقول لكم، خفيفة وظريفه، لا لا فيها قاعدة بالطبع والشان انا وامي العزيزة الحنونه وبابا bien sûr. دوك نبارطاجي معاكم يا العذرات الفحلات، قعدوا برك معايا، ما تنساونيش برك un petit j'aime برك، هذا ما كان un petit commentaire. الشباب الله الله كيما نتوما. بديت وعلى النبي صليت عليه الصلاة والسلام. كي العادة والعواد الفحلات عاودت ليكم انا كيما راكم تشوفوا، نض كل فحلة كالشطرية العزيزة. نعم هذه هي، وزيد اليوم راني فرحانة يا البنات، جات عندي امي وبابا، ça fait plaisir، فرحت بزاف بزاف. اليوم ما عندي باش نبارطاجي معاكم يا الفحلات، وهذه هي. المهم حبوباتي كيما راكم تشوفوا، كما قلت لكم نوض كل فحله كي الشطر على داري العزيزة. هذه هي، رحت قبل كوزينتي وجدت سنيوتي الله الله بالطبع قهوينا كما يقولوا بالصحة والهنا، الحمد لله يا ربي. après البنات بديت la routine، واش نقول لكم يا البنات، نتوما bien sûr تقولوا لي في les commentaires واش رايكم. اخرى البنات اليوم حبيت نبارطاجي معكم امي العزيزة حنونتي، ça fait grand grand plaisir في القناة البنات، pour la première fois تبان كما يقولوا تبان في القناة تاعي، ça fait grand grand plaisir وراني فرحانة بالبزاف. واش نقول لكم يا البنات، قعدوا باك معايا اليوم، على بالي بلي تفرحوني كامل ب les commentaires، لازم تقولوا لي كامل كلمة شابه، كلمة حلوة لماما هكا البنات، باش ان شاء الله الى حين ربي سبحانه نبارطاجي معكم les vidéos مع امي، ça fait grand grand plaisir. هذه هي البنات، قعدوا باك معايا، ما تنساونيش برك هذاك ال j'aime و les commentaires الشابين الله الله كيما نتوما. ريفينا كما راكم تشوفوا، وجدنا سنيوتي الله الله حنوتي قاوينا كما يقولوا بالطبع والشام، الحمد لله يا ربي. après البنات رحت قبل شيت كامل فايس اللي يخصوني كيما الخضرة البنات، شوية الفلفل طوماطيش مع داك البطاطا، هادو هما البنات. دوك نبارطاجي معاكم، قعدوا باك معايا، ما تنساوش برك هذاك ال j'aime و les commentaires الشابين الله الله كيما نتوما. اخرى البنات كالعادة والحوايج عاودت ليكم انا كيما راكم تشوفوا الشي تاع كامل العفايس اللي خصوني في داري. هذه سعاد كبيزين يا خطي وقت وش علاه نروح نشري هذيك الخضرة الله الله باش نروح نطيب الطعام بالطبع والشان يا البنات. دوك نبارطاجي معاكم انا البنات شريت الفلفل الله الله قلت وش علاه ندير هذاك الحميص، وشريت تاني طوماطيش كما قلت لكم الفلفل طوماطيش، وشريت البطاطا زروديه، وهذه البنات مع حبيبه تاع البيض، وتانيك صانيبو. نحب نشري صانيبو la marque تاع امير البنات، نشري هذاك ال blanc vraiment vraiment ريحته بزاف بزاف هايلة، تشمو ديك ريحه النقا الله يبارك. دوك نبارطاجي معاكم voilà. راني في هذا وصلني بقول لكم عليه، فيها ريحه شابه الله الله بالطبع. واش نقول لكم ريحه النقايه العزيزة كما يقولوا يا من زين النقا هي لو كان يبقى. واحدة اخرى البنات. دوك نرجع كل حاجة كما يقولوا في بلاصتها، كل حاجة كما يقولوا منظمة. الله الله، هكا نربح وقتي العزيزة ونربح هذيك الصحيحة اللي رانا نهضروا دائما عليها. المهم حبيبات نخليكم معنا في الفيديو، بخير لكم ان شاء الله. أخرى البنات كالعادة والعوايد عاودت ليكم، انا كيما راكم تشوفوا كل حاجة راهي واجدة، كل حاجة كما يقولوا منظمة. الله الله، هذه هي سعاد cuisine. المهم حبوباتي، انا كيما راكم تشوفوا الدجاج تاعي راه واجد، الخضرة تاعي راهي واجدة، لقيتها بالطبع والشان، والحمص راه واجد، وطوماطيش العزيزة. دوك نبارطاجي معكم كامل واش درت اليوم. هنا البنات وجدت la cocotte تاعي، ندير une cuillère تاع la margarine. نحب بزاف la margarine، يعني البنات شكون كيما انا، كاين يحبوا يديروا السمن، كل وحده كيفاش يا العزيزة. انا ما نكذبش عليكم، نحب ندير la margarine après ندير شوية الزيت، هذه هي. وهنا يا حبوباتي وجدت هنا البصل مع الطوماطيش مع ديك الثوم العزيزة، لقيتها الله الله بالطبع. دوك نرحيهم كامل يا العزيزة، ومن بعد نعاودو لكم ان شاء الله. اخرى البنات رحت قباله رحيت الطوماطيش مع داك الثوم العزيزة والبصل حنانتي. voilà كيما راكم تشوفوا درت هنايا البصل مع الثوم مع طوماطيش العزيزة. نعم مع الطوماطيش تعطي لكم ديك البنه vraiment vraiment rien à dire. رحيتهم بالطبع والشان، ومن بعد العزيزة رحت قباله la cocotte، سبقت درت قيس cuillère برك تاع la margarine. انا نحب بزاف la margarine، من داك ندير السمن حنونتي، وكل وحده كيفاش، هذه هي. وهنايا البنات سبقت درت كما قلت لكم une cuillère تاع la margarine مع شوية تاع الزيت، ودرت الدجاج تاعي الله الله بالطبع والشان يتقلى très très bien مع ديك la margarine. ومن بعد نروح قبل ندير هذيك البصل اللي فيه الثوم اللي فيه الطوماطيش. دوك نبارطاجي معاكم، اقعدوا برك معايا ما تروحوش برك بعيد. اللي فينا كما راكم تشوفوا درت شوية الزيت، c'est normal حبوباتي، مع une cuillère تاع la margarine كما قلت لكم. après البنات خليت الدجاج يطيب très très bien مع ديك la margarine، الله الله عطات لكم ديك البنه. ومن بعد البنات درت شوية ملح. الملح البنات ما نكذبش عليكم، انا من داك ننسى، شكون كيما انا يا وختي، والله العظيم يا البنات انا ننسى الملح، هذا هو ال défaut تاعي. بصح درت شوية كما يقولوا عيني ميزاني، انتي العزيزة حنونتي ديري عينك ميزانك هكذا، انتي واش طرتك. المهم حبوباتي كما قلت لكم voilà خياتي، درت شوية تاع الملح parce que من داك ننسى، هذه هي. après البنات درت شوية البصل، الله الله رحيته بالطبع والشان، هذاك الثوم العزيزة وحبيبه تاع طوماطيش رحيتهم الله الله بالطبع. voilà خياتي دوك نبارطاجي معاكم، قعدوا باك معايا ما تروحوش برك بعيد. اللي فيه كما راكم تشوفوا درت البصل اللي فيه الثوم كما قلت لكم مع حبيبه تاع طوماطيش رحيتها بالطبع، ودرت هنا الحمص قيس كاس برك هذا ما كان، و cuillère تاع طوماطيش تاع la boîte. ومن بعد البنات نروح قبل ندير les épices. les épices البنات نحب ندير غير فلفل كحل مع فلفل عكري الله الله بالطبع، وشوية تاع القرفه يا البنات تعطي لكم هذيك البنه الله يبارك. هذه هي العزيزة voilà. حبوباتي درت شوية الخضرة البنات، فيها شوية بطاطا، بابا يحبها بزاف بزاف يا البنات. واش نقول لكم، والله مع la sauce rouge لازم تكون بطاطا هذه، يا ربي يخليهم لي ان شاء الله. المهم حبوباتي درت حبيبه تاع توما plutôt الزروديه مع courgettes، وتانيك حبيبه تاع بطاطا جوج برك، هذا ما كان البنات. اللي عندكم الروند تاعنا مليح مع la sauce rouge، واش نقول لكم، dommage ما عنديش. وهنايا سعاد cuisine قالت لكم ما تنساوناش برك هذاك ال j'aime، فرحوني برك les j'aime وال partage البنات و les commentaires شابين الله الله كيما نتوما. اخرى البنات حبيت ندير القدرة تاعي، ندير شوية ما parce que البنات حبيت نشمخ شوية طعام نفوروه الله الله. بالطبع نحب هذه القديمة يا البنات، d'ailleurs en fait شيت وحده بزاف شابه بالكسكس تاعها الله الله بالطبع، بصح هذه نموت عليها يا البنات. هذه هي سعاد cuisine. دوك ن partager معكم جديدة اللي شيتها vraiment vraiment بزاف شابه. وهذه هي هنا البنات كيما راكم تشوفوا، درت الماء، دوك ندير الكسكس تاعي الله الله، ونبدا كما يقولون نشمخ الطعام تاعي. بصح البنات قبل ما ندير الطعام حبيت نوري لكم القدرة تاعي اللي فيها الكسكس بالطبع. حبيت ن partager معاكم وقولوا لي في les commentaires واش رايكم. اخرى البنات كيما راكم تشوفوا وقت الشهله قبل ما ندير الطعام حبيت ن partager معاكم القدرة تاعي اللي فيها الكسكس بالطبع، vraiment vraiment عجبتني بزاف بزاف. نتوما قولوا لي في les commentaires واش رايكم. اللي في هذه القدرة تاعي جديدة اللي شريتها الله الله بالطبع، شريتها من عند Café Ménage، vraiment عنده المال بزاف شابين. الى حين ربي سبحانه ندير لكم la vidéo ونوري لكم وين شريتها وشحال تانيك شريتها الله الله. هذه هي البنات. المهم حبابات نخليكم على petite vidéo après نوري لكم ان شاء الله. واحد اخرى البنات نروح قبل كوزينتي نوجد الطعام تاعي الله الله بالطبع. ما نكذبش عليكم البنات، en fait طعام من داك نشريه، هذه هي، ومن داك ماما تفت الله الله حنونه، ما كاش كيما طعام تاع امي، ربي يخليها لي ربي يحفظها لي ان شاء الله. والله يا البنات لقيتها كي الحسنة، ما نكذبش عليكم. ربي يحفظ كامل les mamans تاعكم بمنسى bien sûr الامة الاسلامية. ها البنات انا كيما راكم تشوفوا عندي جوج كيلات تاع طعام، voilà درت قيس برك جوج كيلات، وهذه هي البنات كيما راكم تشوفوا. ومن بعد البنات نديروا الماء الله الله، الماء بارد c'est normal، نشبخوه كامل بالماء très très bien، ومن بعد نخليه كما يقولوا يتفور بالطبع والشان. دوك ن partager معكم la méthode تاعي، نحب يتفور كما يقولوا trois fois البنات. التفويره الاولى الله الله بالماء، التفويره deuxième تانيك تزيدي تشمخيه الله الله بالطبع بالماء، وتفويره troisième البنات ديري له شوية زيت زيتون، هذه هي باش تعطيك هذيك البنه العزيزة. دوك ن partager معاكم، قعدوا باك معايا، ما تنساونش باك هذاك ال j'aime و les commentaires الشابين الله الله كيما نتوما. اخرى البنات شمخت الطعام تاعي très très bien بالماء بارد، ومن بعد نعمر الكسكس تاعي الحجيب، وكما يقولوا هذه هي التفويره الاولى البنات، نخليه يتفور بالطبع والشان. après نزيدو تفويره deuxième الله الله كيف كيف البنات، تشمخيه الله الله بالماء، ومن بعد تفويره troisième هي العزيزة، ديروا شوية زيت زيتون باش يعطيك هذيك البنه العزيزة. voilà اخرى البنات رحت قبل la sauce تاعي تاع الطعام، قلت وش عليه نمرق la sauce تاعي الله الله بالطبع، ومن بعد نعاود نولي الطعام تاعي، نعمر الكسكس تاعي الله الله ونخليه كما يقولوا يتفور بالطبع والشان. دوك ن partager معاكم، وهذه هي ما نكذبش عليكم نخدم فرحانة يا وختي كي تشوفي ماما راهي جاية وبابا راهو جاي، الدنيا وما فيها يا البنات. هذه هي ربي يحفظ والدينا ان شاء الله ووالديكم نتوما تاني كي العذرات، وبيا ما ننسى toujours toujours نقولها في القناة. Toujours نقول ربي يحفظ كامل الامة الاسلاميه. هذه هي، وهنايا شهيتكم كامل في الجنة ان شاء الله يا العزيزة. شوفوا لي باك هذيك الهمه العزيزه، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. العذرات كيما راكم تشوفوا عمرت الكسكس تاعي الله الله بالطبع، وخليت الطعام تاعي تفور بالطبع والشان، ومن بعد نعاودوا لكم ان شاء الله. خا البنات خليت الطعام تاعي تفور بالطبع، ومن بعد قلت وش عليه لازم نروح كما يقولوا وجد la table تاعي parce que ما بقالهمش يجيو. هذه هي البنات. وهنايا بديت نحط طباسه تاعي الله الله مع les cuillères، papier torchon. وهذه هي البنات، نخليكم مع la petite vidéo. ما تنساوش برك هذاك ال j'aime الله الله و les commentaires شابين كيما نتوما. واحد البنات عندي هنايا ابتهال، قلت واش عليه ندير فيه canapé تاعي الله الله بالطبع كيما راكم تشوفوا. درت الشوره تاعي اللي شريتها من بازار حمزة مازالها جديدة الله الله بالطبع، ودرت كما يقولوا la table تاعي. Voilà هذه هي حنوناتي، كل حاجة راهي وجده، كل حاجة كما يقولوا منظمة ومرتبة الله يبارك. هكا نربح وقتي العزيزة ونربح صحتي، هذه هي. واحد البنات الطعام تاعي راه واجد تفور بالطبع والشان. هذه التفويره الاولى البنات، شوفوا لي باك كيفاش تفور بالطبع. وبعد البنات رحت قباله عاودت درت الماء العزيزة c'est normal، بصح حنايا راهو سخون واش نقول لكم راهو يغلي، بصح خليته شوية يبرد. ومن بعد شمخت كما يقولوا شمخت الطعام تاعي بالماء يكون بارد. هنا شوفوا البنات مازال سخون وهكذاك نخدم بيدي الله الله يا العزيزة، يقول لك يدين نعمه ما كاش كيما يدين يا العزيزة. هذه هي، شوفوني باك هذيك الهمه الله يبارك بسم الله كما يقولوا ما شاء الله. هنايا البنات دوك نروح قباله نزيد نعمر الكسكاس c'est normal باش كما يقولوا تفور تفويره deuxième هكذا البنات. هذه هي la méthode تاعي، وعلى بالي بلي بلاد بلادي كامل فحلت وشطات الله يبارك كما يقولوا بسم الله ما شاء الله عليكم. هذه هي العزيزة. وهنايا البنات نعاودوا la vidéo، نروح قباله كما قلت لكم نعمر الكسكس تاعي نخليه يتفور بالطبع. وهذه هي البنات، ومن بعد نخليكم مع ماما العزيزة حنونه دوك ن partager معاكم. وهذه هي. العويد العذراء تعود ليكم. انا كيما راكم تشوفوا جد امي العزيزة حنونتي، ربي يخليها لي ربي يحفظها لي ان شاء الله. قدركم كامل واش راكم البنات، مرحبا بكم. وهذه هي البنات، شوفوا البنات غير لحقت رحت قبالت شفت طعام vraiment vraiment فرحت بزاف بزاف، قالت لي vraiment صح بتلامة والشان. الله يبارك بسم الله ما شاء الله الحمد لله يا ربي. Ça fait plaisir، ça fait grand grand plaisir. قالت لي جا طعام. بالطبع والشان من بابا فرح بزاف بزاف. وهنايا البنات قالت لي خلي لي انا ندير زيت زيتون، زيت الزيتون الله الله يعطيها الصحة امي، جبت لي زيت زيتون vraiment vraiment ما شاء الله. دوك نبارطاجي معاكم ما يا العذرات يا الفحلات يا الشطرات تاوعي. اخرى البنات la sauce تاع الطعام راهي واجدة بالطبع والشان، الدجاج تاعي طاب très très bien، والطعام كيما راكم تشوفوا ماما بدات تزيد زيتون، c'est normal ما كاش كيما زيت زيتون يا البنات، وكل وحده كيفاش. هذه هي. وهنايا فطرنا الحمد لله يا ربي على النعمة. المهم برك كيما يقولوا الصحة وديك اللمة الشابة مع والديكم، مع اختك العزيزة الحنونه، مع خوك مرت خوك، ça fait plaisir. هذه هي الدنيا ديما فيها والو. دائما نقولها لكم في القناة، يسعدك يسعدك يا فعل الخير. هذه هي. الله بسم الله ما شاء الله على امي، ربي يخليها لي ربي يحفظها لي ان شاء الله. شحال فرحت يا البنات ماما في القناة، ça fait grand grand plaisir. بارطاجيت معاكم امي حنونه راهي تخدم هنا les beignets، قالت لي واش علاه نديرو ديك القعدة تاع العشية مع القهوة الله الله بالطبع. وهذه هي تحب القعدة، تحب حاجة بالطبع. واش نقول لكم، تحب الكوزينة يا وخدتي الكوزينة البنات تموت عليها يا البنات. هذه هي، ربي يخليها لي ان شاء الله، ربي يحفظها لي ان شاء الله، ويحفظ كامل الامة الاسلامية. البنات كيما راكم تشوفوا هنايا امي بدات تطم كامل داك la pâte العزيزة، قالت لازم تكون خفيفة الله الله بالطبع، ونخليوها ترتاح. هذه هي خياتي. en attendant نحيت كامل دوك المعنات تاوعي، غسلتهم الله الله بالطبع، نقيت لها كامل داك ال potager الله الله بريحه l'eau javel، قلت لازم نخدمو على نقا. هذه هي، ما كاش كيما نقا يا البنات هكذا. المهم خياتي هنايا درت شوية la farine، après بدات تفتح كامل داك la pâte العزيزة بالحلال، c'est normal حنوناتي. voilà كيما راكم تشوفوا. دوخا البنات قالت لي ماما واش عليه وجدي لي باك السنيوه راهي واجدة الله الله، قالت لي واش عليه نخليهم في السنيوه حتى يخمروا كامل، en attendant نوجدوا المقله نديروها شوية تاع الزيت، c'est normal خياتي، ونبداو كما يقولون نقليهم الله الله. وهذه هي. دوك نبارطاجي معاكم، ما تنساوش برك هذاك ال j'aime و les commentaires الشابين امي العزيزة، parce que تستاهل vraiment vraiment. قناة تاع اليوم plutôt la vidéo تاع اليوم بزاف بزاف شابه كي راهي ماما عندي. هذه هي البنات. voilà خياتي، شوفوني برك هذيك اللمة العزيزة vraiment vraiment جاوها بالطبع والشان الصح كامل البنات. كما قالت لي ماما يكونوا خفاف بزاف بزاف ماشي حجين. دوك نبارطاجي معاكم العذرات، قعدوا برك معانا ما تروحوش برك بعيد. دوها البنات les beignets راهم واجدين، هادوما البنات درناهم السكر. voilà واحد اخرين البنات دوك نبارطاجي معاكم، حبيت نديرهم شوكولاتة ماكسون، نتوما تقدروا ديروا confiture ولا شوكولا كما تحبوا، هذا يبقى دائما كما يقولوا اختياري. هذه هي. وهنا يا ماما راهي بدات تقلي فيهم، وانا بديت نوري لكم. شوفوا باك البنات شحال خفاف vraiment vraiment ما شاء الله، الله يبارك شهيتكم كامل في الجنة ان شاء الله. تخرى البنات كيما راكم تشوفوا بديت نعمر les beignets تاع امي، vraiment vraiment جاوها بالطبع والشان وخفاف الله الله يوخدتي الله يبارك ما شاء الله يا البنات. نقول لكم كامل مرحبا بكم هكذا. راني فينا كما راكم تشوفوا les beignets تاع امي راهم واجدين الله الله بالطبع. قلت واش علاه نعمرهم كامل بشوكولاته ماكسون يا العزيزة. انتي يا حنونتي تقدري ديري شوكولا بتيلا، واش علاه ديري واسمو confiture الله الله بالطبع. هذه هي حنونتي. المهم كما يقولوا هذا يبقى دائما اختياري برك. هذا ما كان، وشيدكم كامل في الجنة ومرحبا بكم كامل يا الفحلات الشطات. فرحوا لي باك ب les j'aime و les commentaires ماما العزيزة parce que تستاهل يا البنات. قلت لكم البنات ماما تستاهل les commentaires الشابين الله الله. هكذا البنات تهلاو في ماما، ربي يحفظكم ان شاء الله، ان شاء الله يزيد يساعدكم، ان شاء الله يبقي عليكم الستر وربي يعطيكم الخير ان شاء الله. هنايا البنات استقهوينا الحمد لله يا ربي، درنا ديك اللمة الشابة، ça fait plaisir، ça fait grand grand plaisir، الحمد لله يا ربي. وهذه هي، نلقاكم كامل، تهلاو في روحتيكم، تهلاو في صحيحتكم، وان شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير، والسلام عليكم.